الله رزق آدم وحواء وكانوا اثنين. كان رازقهم. اليوم 8 9 مليار وبعد رزقهم، عاجز عنك يرزقك. تفكر فيها، فكر، تقولي والله صح يا أخي، كانوا اثنين، يعني كانت الأرزاق مقسمة على اثنين وكان الله يرزقهم. صاروا مليون ومليونين، صاروا مليار ومليارين، وبعد رازقهم. بعجز عني أنا يا أخوي؟ يرزق الكافر ما يرزقني أنا. في كل يوم أنت لو بس يعني نقول تأمل، تأمل كم مليون طن من اللحوم الله عز وجل يرزق عباده يوميا. كم مليون طن هاي لحوم، كم مليون طن أسماك، كم مليون طن فواكه، كم مليون طن مياه، كم في اليوم الواحد؟ كم؟ عاجز أن يرزقني؟ عاجز أن يرزقني؟ فإحنا كل ما يعني قوينا دائرة الإيمان طلعنا الشيطان برا. كل ما طلعنا الشيطان برا انصلحت العلاقة مع الله، ارتحنا.